تعالى وبركاته. اخواني المشاهدين، اخواتي المشاهدات، اليوم غندير لكم الفجل ديال الكحبه وديال الزعال الديكي وديال الرواح. ما تنجروش مزيان، ها نتوما غير هكا، غير نص نجره نص نجره نص نجره هكذا، نص نجره. هو عندي قاد هنايا، هانتوما كيف كتشوفوا انا قطعته طرونش دواري. هانتوما بحال هكذا غديروا له هكذا. تاخذوا سنيده. انا اختصرت لكم باش ما نبقاش نطول في الفيديو. كدير هكا شحال ما هزت لكم اليد، كديروا هكا لسنيده السكر الخشين هكا. تتعاودوا عاوتاني نفس الطبقه الثانيه. كتشدوا سنيده، داكشي اللي هزات لكم هاد اليد كديروا هكا. كتشدو كتغلقوا الرضومه كيف درت لكم اللفت سابقا. كتخليوه الساعه اللي درتوه فيها مع 12 او 11 او 11، وانتم الساعه اللي بغيتو تصاوبوا فيها كتصايبوه وتخليوه حتى لغد 24 ساعه. كيولي سيروم. داك السيروم كتخوف الرضومه وكتبقى عطيه للدراري من الصباح قبل الفطور، قبل الغداء، قبل العشاء. معلقه كبيره، معلقه. هو راه صحي وفعال، جد جد فعال بالنسبه لهاد الوليدات الصغار والكبار وكلشي. صحاب اللازم دقيقه كلشي اللي عنده شي حاجه مخير ليه. ان شاء الله ملي غادي يدير السيروم ديالو غادي نكملوا الفيديو ان شاء الله. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. المشاهدين هو دابا الفجل في الماء ديالو، انت شوفوا ملي يطلق. هذا الماء ديال الفجل مع السكر الخشن صحي 100% بالنسبه للكحبه، بالنسبه للازم، بالنسبه للتهيج، كله في المكان ديال الكحبه. نتوما كنشدوه ونخوه هكا في هذه القريعه هذه ديال السيرو، تكون معقمه ومغسوله. ونعطيو للوليدات الصغار والكبار الصباح والعشيه مع 12 في اي وقت نعطيهم. ما تخافوش من هذا الفجل، راه صحي ومخير بالنسبه للمرض المزمن، بس لكل شيء. الحامض حتى هو ان شاء الله حتى هو وجد. كتعرفوا الحامض حتى هو بانه غني بالكالسيوم وبالفيتامينات وبكل شيء، وكيحيد كاع اي ميكروب في الذات. كيحيدوا الحامض، اي ميكروب كيحيدوا. هو دابا بات 24 ساعه حتى هو نفس المشكل. غادي نديروه حتى هو في قريعه، وتبقاو تعطيوه للوليدات مع الصباح، مع الغداء، مع العشاء، قبل الوقت. وان شاء الله غادي تكون بالصحه والسلامه وبالشفاء ان شاء الله. وانا ندير لكم ان شاء الله فيديو اخر اللي كنكمل فيه كل شيء الادويه. والسلام عليكم.